السلام عليكم، سلام البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ نتمنى تكونوا باحسن الاحوال. نتمنى تكونوا تشوفوا الفيديو ديال اليوم وانتم بخير، صحتكم مزيانه، وليداتكم لاباس عليهم، والديكم. ان شاء الله في الفيديو ديال اليوم اصلا ما كنتش كنصور وما كنتش باغا نحط فيديو اليوم. كنقرا في les commentaires ديالكم، واخر commentaire وصلني من عند واحد الاخت ام يحيى، كتبات لي: اختي انا كنثيق فيك، صوري معنا. بلاتي يا بنتي عافاك، ها اش صوري معنا الزيوت اللي كديري، حنا كنثيقوا فيك. بزاف الاخوات كيخليو ليا ميساجات، بزاف تواصلوا معايا وكيقولوا لي حنا كنثيقوا فيك. صراحة البنات هذا فخر ليا وهذا شي حاجة زوينة والله العظيم. كيقولوها ان محبة الناس ما كتباع ما كتشرى، وباش انني يكون عندي ولو غير شوية ديال الشعبية معاكم، خصوصا الاخوات اللي ساكنين في طاليان، يعني كيعرفوا مغربية في جنوب ايطاليا. شكرا لكم بزاف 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 بزاف، بالرغم من انني كنحط غير مرة مرة وشي مرات كنغبر بالشهور، ولكن مازال يعني عاقلين عليا ومازال بلاصتي عندكم كبيرة. شكرا لكم بزاف والله يكبر بكم. البنات هذه شي حاجة ما سهلاش، خصوصا انني انا ما كنبانش في وجهي، وراكم عارفين مني ما كتكونيش كتبيني وجهك وكتباني كاملة راه صعيب باش انك توصلي للناس، ولكن الحمد لله بالاسلوب ديالي وبطريقتي في الهضرة وبالعدم التصنع ديالي، يعني انا ما كنصنعش وكنهضر كيف ما كنهضر مع الناس عادية، يعني كنهضر معكم وانا في الفيديو. فشكرا لكم بزاف. نرجعوا للموضوع ديالنا البنات. عافاك بنتي، كما كتشوفوا بنتي راه مسكينه راه محنها البرد. دعواتكم مع البنات، والله ما خليت ما درت ليها، ديتها السبيطار عطاوها l'antibiotique l'aérosol ومازال شوية كتبكي. بلاتي نسكتها ونرجع. المهم دابا هي راه فيها حتى الجوع، وانا دابا درت ليها كيف ما كتشوفوا الشعرية بفورماجينو، غير شعرية عادية كنسلقها بشوية ديال الماء، كندير فيها الفرماج ومن بعد غندير فيها شوية ديال زيت العود ونعطيها، واخا ما بقاش كتاكل يعني غتاكل جوج معالق فقط. صافي. كنت كنقول لكم البنات غادي نشارك معكم الزيت اللي كنستعمل دابا لشعري، ولكن الزيت اللي كندير قبل ما ندوش كيساعد على محاربة تساقط الشعر، واللي عنده شعره كيعجز وما كيطوالش يجرب هاد الوصفة يرد عليا في les commentaires. شي حاجة اللي هي سهلة بزاف، انا déjà راني مصايباها وقربات تقاضى، ولكن غنوريكم اشنو فيها. ها نتوما قرعه ديال الزاج عادية، كتغلفوها ب papier aluminium باش هكا الشمس بغيت نقول لكم يعني الضوء ما كيوصلش ليها، كيعطي مفعول كاع ديك المكونات كتعطي مفعول في الزيت. عندي هنا كاس ديال زيت العود كنديرو في حمام مريم باش هكا كيتبخر منه الملح اللي فيه، كيف ما كتشوفوا كاس ديال زيت العود فقط. ومن بعد ملي تقاضى كتعاودوا الوصفة، كديروا فيه 3 الوريقات ديال عصية سيدنا موسى بحال هكا كتسمى، والقرنفل. ما بقيتش عاقلة شحال درت من حبه، ولكن المهم ديروا 10 الحبات بحال هكا ولا ديال القرنفل ما كيبانش لكم. ودايره حتى الثومه، دايرة 3 الفصوص ديال الثومه مقطعين مقشراهم ومقطعاهم صافي. كتسدوها وكتغلفوها كيف ما قلت لكم ب papier aluminium، كتسدوها وكديروها في واخا ما تحطوش بلاصة مظلمة حيت هاد ال papier aluminium ما غاديش يخلي الضوء يوصل ليها. كتخليوها 10 ايام عاد كتبداو تستعملوها، كتشقوا بها شعركم ساعتين قبل ما تدخلوا تغسلوا الشعر، ما تخليوهاش اكثر من ساعتين لانه الزيت اللي بقى في الشعر بزاف راكم عارفين كي كي كيسبب في التساقط. فهمتوا البنات؟ صافي هادشي اللي كاين. وكنغسل شعري بواحد الشامبوان حتى هو اللي كنزيد فيه القرنفل وكنزيد فيه الماء ديال سكينجبير، كنحك سكينجبير طري والماء ديالو كنزيدو في هذاك الشامبوان. انا غنوريه لكم حتى هو باش تشوفوا. ها هو البنات، غير هذا حتى هو سبلندور، هاد الماركة ديال سبلندور حتى هي راها زوينة، ماشي غالية بزاف، ولكن سوا البالسامو ديالها سوا الشامبوانات راه زوينين يعني. وهذا راه ديال الدراري الصغار، يقدروا يستعملوه حتى الدراري الصغار. ها نتوما كيف ما كتشوفوا دايرة فيها القرنفل والماء ديال سكينجبير، كتحكي طرية ديال سكينجبير كتصفي كديري هنايا. وهذا راه ماشي كامل شامبوان، راه كنحيد منه وكنزيد عليه الماء باش ما يكونش مضر للشعر. فهمتوا البنات؟ بالنسبة الاخت اللي كانت سولاتني على ترطيبه اللي بغات ديرها لبنتها الصغيرة، راها كاينه اختي ماشي ما كايناش، ولكن مهم انا دائما كنصحكم بانكم ما ديروهاش كاع لشعركم، سواء الوليدات الصغار سواء ليكم، لان النوعية ديال الشعر خاصها نعتنيو بها كيف ما هي. كان شعر مجعد خاصنا نعتنيو به، كان شعر يعني مسرح خاصنا نعتنيو به. بغيتي نشاركها معاك اختي، مرحبا والف مرحبا. كاينه واحد الماركة شوية غالية كدير 80 اورو، كتاخديها انت وكتستعمليها انت، وكاينين ماركات اللي هما رخاص كيكونوا حتى ب 20 اورو، ولكن هادو كيكونوا شوية مضرين. هادشي.